بسم الله والصلاة والسلام على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا حبيبي يا رسول الله، اليوم إن شاء الله تعالى راح أعمل لكم الكبة من الألف للياء، طريقة تخزينها وطريقة عملها وطريقة تشكيلتها وحتى حجمها اللي بتزبط بكبة بلبن أو كبة مقلية. يلا نبدأ بركة الله والصلاة على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا حبيبي يا رسول الله، عندي هان تقريبا 2 كيلو برغل أسمر، وفيك تحط البرغل الأصفر اللي أنت بتحبيه، تقريبا 2 باوند، يعني 2 كيلو إلا جرامات بسيطة. راح اغمره بالمية، تقريبا كاستين مية مغلية. المهم انت ما تعايري، اذا ما بدك تعايري زي حالاتي، بس غطي وجه البرغل بالمية السخنة، وبعد هيك اتركيه لمدة 10 دقايق وغطيه. عندي هلا راح اعصج اللحمة لحشوة الكبة. عندي لحمة مفرومة، حطي 7 بهارات، تقريبا نص معلقة قرفة، نص معلقة أو معلقة صغيرة تقريبا من كل نوع، فلفل أسود، كمون، وشوية رشة بسيطة كزبرة، ورشة بسيطة من بشر الجوزة الطيب. اللي بتحب تحطها اللي ما بتحبها بترجع لها. وطبعا الملح وظبطيها لحمتها وذوقي طعمها كيف. عند البصل راح أقطعه مكعبات صغيرة، يعني أقل من المتوسطة لحتى تهدى، وحطها فوق اللحمة المعصجة لحتى نكمل طريقة تعصيج اللحمة. بعد ما استوت عندي اللحمة تقريبا أخذت ربع ساعة تقريبا أو 12 ل10 دقايق، راح أحطها بوعاء لحتى تبرد شوية، وأرجع تاني لعجينتي لحتى نعجن عجينة الكبة مع بعض. عندي هنا البرغل بحاول أفتفته لحتى أشوف إنه المية تسمجت. عندي نص معلقة من كل الكزبرة الناشفة، القرفة، 7 بهارات، والكمون والفلفل الأسود، وبحب أبشر بشرة بسيطة من جوزة الطيب فوقيها. وعندي الملح طبعا بتظبطيها، وأحط بصلة فوقيها، لأن أنا أرجع تاني راح أطحن البرغل زي ما انتم شايفين معايا. وعندي شوية من تقريبا ربع كيلو من اللحمة المطحونة. هلأ بحرك المكونات كتير منيح مع بعض، وباخدهم على الكبة تبعتي وبطحنهم، وباخد الكمية بالراحة شوي شوي وبطحنها لحتى نخلص عندي الكمية كلها زي ما انتوا شايفين، وأحصل على عجينة تقدر تتشكل معايا. طبعا لو حسيت البرغل تبعك عايز شوية مية، زودي شوية مية عليه لحتى تزبط معك تشكيلة. لو حسيتيها ناشف وبتتفتفت معناته محتاج شوية مية، حطي فيه مية بعد ما نوصل هذه المرحلة وابدأ عجني فيه. طبعا هحط هنا تقريبا نص فنجان من الزيت النباتي، راح احط فوقيه. طبعا عندي اللحمة هان انا خالية الدهن، فعشان هيك حطيت الزيت النباتي لحتى يستوي. هعجن كتير منيح واتأكد انه كل البهارات انسجمت مع بعضها وشكلت لي عجينة حلوة زي ما انتم شايفين حبايب قلبي. ما تنسوا اللايك الحلو، دعواتكم لأهل غزة يا رب يثبتهم وينصرهم ويرفع عنهم كل متآمر يا رب العالمين، ينصر الإسلام والمسلمين في كل أنحاء العالم، وكل عام وأنتم بخير يا رب. هيك رمضان يجي علينا وإحنا منصورين وبالعافية والصحة والعافية، ويشفي كل مريض يا رب العالمين. هيك حبايب قلبي أنا عجنتها كتير منيح، تقريبا أخذت معي 5 دقايق بالعجن تاني لحتى أتأكد إنه كل البهارات وكل الطعم انسجم. وبرضه بضطر العجنة معي لما أنا بعجنها لمدة 5 دقايق. هلأ حبايب قلبي بعد العجن هذا راح أبدأ أورجيكم الحجم اللي محتاجينه. طبعا لازم تغطي العجينة أثناء التشكيل لحتى ما تنشف معك. عندي هذا الميزان، لو عايزة تعملي الكبة باللبن بتحتاج 30 جرام تكون حجم الكبة أو العجينة تاعت الكبة تبعتنا، والحجم القلي ممكن تحط 40 جرام. هان هحاول افرد العجينة واحشيها زي ما انتم شايفين حبايب قلبي. وطبعا عندي صحن بقلبه مية او بولة بقلبها مية لحتى اقدر اتمالك واشكل العجينة تبعتي. راح احشيها بالحشوة اللي احنا عملناها مع بعض. ما تنسوا حبايب قلبي اللايك الحلو منكم، وربنا يجزيكم الخير يا رب كله، ويجعلكم يا الله من أهل الخير، ويعطيكم كل ما تتمنوا. هنا شكلت عجينتي زي ما انتم شايفين حبايبي. عندي مقلاية راح أعمل تست عليها، حنزل شوية من العجين فيها. طبعا لازم المقلاية تكون حامية وما تكتري بالمقلاية وانت بتقلي الكبة لحتى ما تتفتت ويبرد عنا الزيت. شوف ما شاء الله من برا مقرمشة ومن جوا طرية وحلوة، والعجينة ماسكة نفسها وما تفتتت معي. عجينة البطاطا اللي بحطوا بطاطا بقلب عجينة الكبة وبيعجنوها فيها بدون اللحمة، طبعا هذه بتستخدميها بوقتها، ما بينفع تتفرز. إذا فرزتيها لازم تقليها بالمقلاية الهوائية. أنا جربتها وتفتتت معي. عندي طريقة هلا راح نروح على طريقة التخزين. راح أخزنها بأكياس حسب الكمية، تحط العجينة اللي انت بتستخدميها بقلب أكياس الفريزر.
وبرضه هحط اللحمة المعصجة بقلب يعني كل وجبة اللي هي العجينة الكبة معاها الحشوة تبعتها من اللحمة المعصجة. هحطها بأكياس، وقت ما بدي بطلعها تسيح شوية وأبدأ أشتغل فيها وأحشيها وتكون فريش. هذه ممكن طريقة في تخزين الكبة. والطريقة التانية اللي هي أكبب الكبة كلها عندي بصينية وأحطها بالفريزر، وبعد ما تمسك نفسها وتتخزن كتير منيح يعني تبيس أو تتفرز، أحطها بأكياس أو بعلبة أو مطبقية زي ما انتم شايفين حبايب قلبي. حطيت عجينة الكبة وحطيت اللحمة المعصجة بأكياس، أخد كيس من هذا وكيس من هذا وأبدأ أسيحه، يتركيه على المجلى يسيح لغاية ما انت تفضيله وقت التشكيل وتعمليه فريش سخن طازة وقت ما بدك. هنا حبايب قلبي فيك تحطي بالمطبقيات وتفرزيه بالفريزر وترصيها إذا كان عندك وسع إلها. أنا ما عندي وسع فأنا حفرز بقلب الأكياس لحتى بياخدش مساحة كبيرة بقلب الفريزر. حتأكد حبايب قلبي إن أنا لازم يكون في مسافة بيناتهم لأنه هدول لسه ما تفرزوا. أما بالنسبة للتفريز بالطريقة التانية زي ما انتوا شايفين حديكوا الوصفة من الألف للياء. ما تنسوا اللايك حبايب قلبي، الدعم منكم بالله عليكم. هان عندي أنا حطيتهم بالفريزر لحتى مسكوا نفسهم بقلب طبق واسع ورفيع، وهبدأ دلوقتي أحطه بقلب الكيس زي ما انتوا شايفين حبايب قلبي. ما تنسوا دايما إنساننا يكون راطبا بذكر الله والصلاة على رسولنا محمد صلى الله عليه وسلم. يا حبيبي يا رسول الله. حملي الكيس تبعي بالحجم أو الكمية اللي أنا عايزاها في كل وجبة أطلعها ومباشرة تقليها. ما تسيبيها تفك، لازم يكون الزيت حامي وما تكتري بقلب المقلاية. يعني المفرز ممكن تحطي تنتين بقلب المقلاية بتكون مغمورة من الزيت الحامي لحتى ما تتفتت معك وتفرط معك. انا هيك فرزت الكيس وهذا ما شاء الله وصلت لطبق النهائي. ما تنسوا اللايك الحلو، ادعموا القناة، شير للفيديو، تعليق حلو منكم حبايب قلبي ببسطني. دعواتكم لإلنا ولكل مسلمي العالم والمرضى في كل أنحاء العالم. الله يشفينا ويعطي كل أمة محمد يا رب العالمين.